الرحيم. اليوم مع درس جديد اللي هو الشغل وطاقة الوضع الثقالية. هو تتمة الدروس السابقة. شفنا في الدرس السابق بأن الأجسام فاش كتصبح في حالة حركة كتولي كتمتلك واحد الطاقة اللي كنسميها الطاقة الحركية، وشفنا بأن الطاقة الحركية هذه اللي رمزناها بالرمز او سي كتعلق بالكتلة ديال الجسم وبالسرعة ديالو. وشفنا التعبير ديال الطاقة الحركية بحركة الإزاحة بأنه 1/2 ام في أس 2، وشفناه في حالة الدوران بأنه 1/2 جي دلتا في أوميغا مربع، وقلنا بأن ذاك الجي دلتا هو عزم القصور وطرقنا له بالتفصيل. أيضا شفنا مبرهن الطاقة الحركية، وهي علاقة اللي كتربط بين التغير ديال الطاقة الحركية والشغل ديال جميع القوى اللي مطبقة على الجسم بين لحظتين معينتين. اليوم مع شكل آخر من أشكال الطاقة اللي هو طاقة الوضع الثقالية. طاقة الوضع الثقالية، هذا السؤال اللي غنطرحو الآن: شنو هو المصدر ديال هاد الطاقة هادي؟ يعني فاش الجسم كيمتلك هاد الطاقة، ولا شنو الأسباب اللي كتخليه يمتلك هاد الطاقة هادي؟ ثاني حاجة غادي نشوفو التعبير ديال طاقة الوضع الثقالية، وغادي نشوفو العلاقة ديال التغير ديال طاقة الوضع الثقالية بالشغل ديال واحد القوة معينة. الآن نبداو نحاولو نقربو المفهوم ديال طاقة الوضع الثقالية. غادي ناخدو انت كشخص، نعطيك واحد كرسي مرتاح وغادي تجلس مع راسك هنا. جالس مع راسك مرتاح فرحان، غنجي مثلا فوق راسك وغادي نعلق واحد الكرة حديدية. نجي فوق الراس ديالك وغنعلق واحد الكرة حديدية الكتلة ديالها 1 كيلوغرام. غادي نجي فوق راسك وبخيط رقيق غادي نعلقها فوق راسك. واش غتبقى مرتاح؟ انا شخصيا ما نبقاش مرتاح، لان الا درت هكا ولقيت فوق راسي معلق 1 كيلو ديال الحديد ما نبقاش مرتاح. علاش؟ غنخاف ان داك الكيلو ديال الحديد يتحرك، لان داك الجسم اللي كاين فوق الراس ديالي كيشكل خطر عليا، غير البلاصه ديالو كتخليه كيشكل خطر عليا. وغنزيد مثلا الا بدلو هذا بواحد الكره كبر كتوزن مثلا 10 كيلو، الخوف ديالي من داك الجسم غيولي اكبر. علاش؟ لان الموضع البلاصه اللي فيه كاين داك الكره كتشكل خطر عليا، كتخلي داك الكره كتمتلك واحد الطاقه اللي تقدر انها الا تحررت تدمرني. الا زادوا علاوها فوق ما يديروها مثلا على ارتفاع مثلا 2 متر من الراس ديالي، الان غادي ياخذوها ويديروها على ارتفاع مثلا 10 متر. الان اخذوا الكره الحديديه ديال 10 كيلو وزادوا علاوها الفوق ومعلقينها بواحد الخيط رقيق. هي الان في المكان ديالها، مجرد ما كتشوفها كتزيد الرعب ديالك كيزيد، ما كتحس راسك ما مرتاحش. علاش؟ لان قد داك الطاقه ولا داك البلاصه فين كاين داك الكره كتخليها كتشكل خطر عليك. هي في المكان ديالها الان، هي في حاله السكون، ولكن انت ما مرتاح لهاش. علاش؟ لان داك البلاصه كتخليها تخزن واحد الطاقه، داك الطاقه الا تحررت غتمشي تدمر داك الشخص اللي كاين لتحت. اذا الاجسام من الموضع ديالها، اذا الموضع الجسم كيخليه كيمتلك واحد الطاقه اللي كتسمى طاقه الوضع الثقاليه. اذا غير البلاصه فين منزل مثلا هذا القلم هنا كيشكل شي خطر، ولكن هنا فوق الراس ديالي غنولي ما مرتاحش. علاش؟ لان الا تحرر غادي يقدر يأذيني. اذا طاقه الوضع الثقاليه هي الطاقه اللي كيمتلكها الجسم نتيجه الموضع ديالو بالنسبه لسطح الارض. اذا نتيجه الموضع ديالو، الموضع هو اللي كيخليه يمتلك داك الطاقه هذه. اذا طاقه الوضع الثقاليه او بي بي، اذا انرجي بوتونسييل دو بوزونتور، ناخذ الحروف الاولى او بي بي. اذا هي طاقه يمتلكها الجسم، طاقه يمتلكها الجسم نتيجه موضعه بالنسبه لسطح الارض. اذا شفنا الطاقه هذه فوقاش كتزيد، شفنا في الحاله الاولى فاش كانت عندنا كره ديال كيلو وبدلناها بكره ديال 10 كيلو، اذا قلنا الخوف من داك الكره ولا الطاقه اللي غتولي كتخزنها داك الكره ولا الخطر اللي غتولي كتشكلو داك الكره كيولي اكبر. فزدنا الكتله
تزاد داك الطاقة هذه. إذا طاقة الوضع التقليدي كتتعلق بكتلة الجسم. إذا أو بي بي تتعلق بكتلة الجسم. أيضا فماشي فقط بالكتلة، فخلينا هذه ديال 10 كيلو وغزنا الارتفاع ديالها، زدنا عليناها الفوق ولات كتخزن طاقة أكبر. إذا كتعلق أيضا بالارتفاع وبالارتفاع عن سطح الأرض. إذا الآن كخلاصة، طاقة الوضع التقليدي ماشي ضروري يكون الجسم كيتحرك، ماشي ضروري يكون الجسم كيتحرك باش يمتلك هاد الطاقة هادي. هي طاقة اللي كيمتلكها الجسم نتيجة الموضع ديالو بالنسبة للأرض، وهاد الطاقة هادي كتزيد كل ما كانت الكتلة ديال الجسم كبيرة، وأيضا كتزيد كل ما كان الارتفاع ديالو كبير. إذا هي هذه طاقة الوضع التقالية، وغنشوفو التعبير ديالها اش كيساوي في الفقرة الموالية. يسار الآن تعبير طاقة الوضع التقالية. بالنسبة لتعبير طاقة الوضع التقالية العلاقة ديالها هي هذه، أو بي بي كتساوي لنا ام في جي في اش، ماشي في اش، ام في جي في زد، لأن الارتفاع بالنسبة للإحداثي كيعطينا الارتفاع هو الأنسوب في زد زائد واحد ثابتة سي، هنا مع معطي تفصيل. إذا ام كتلة الجسم بالكيلوغرام، جي هي شدة الثقالة، وزد وأنسوب موضع مركز ثقل الجسم، مركز ثقل الجسم. إذا السي ثابتة تتعلق بالحالة المرجعية. هذه غتسميوها علاش كنقصدو بالحالة المرجعية، إذا هذه اش كنعنيو به، إذا الحالة المرجعية. بالنسبة للحالة المرجعية هي واحد البلاصة، واحد المكان اللي كنعتبرو فيه طاقة الوضع كتساوي صفر. واش كاين شي شروط باش كنختارو هاد البلاصة هادي؟ يتم الاختيار ديالها اعتباطيا. إذا بالنسبة للحالة المرجعية هي الحالة اللي كنختاروها كأصل لطاقة الوضع التقليدي، يعني كنعتبرو بأن طاقة الوضع التقليدية فيها كتساوي لنا صفر. إذا الحالة المرجعية هي الحالة التي يتم اعتبار طاقة الوضع التقليدية أو بي بي عندها منعدمة. مثلا نقدر أنا الآن هنا في البيت نعتبر بأن طاقة الوضع التقليدية، الحالة المرجعية لطاقة الوضع التقليدية هي السطح ديال البيت فين كاين هنا، يعني في الطبقة الأولى، يعني في البروميير إيطاج. نعتبر بأن الأرض ديال البروميير إيطاج هي طاقة الوضع التقليدية، بينما الجار ديالي مثلا الفوق غادي يعتبر بأنه المرجع ديال طاقة الوضع التقليدية أو بي بي كتساوي صفر عنده في الأرضية ديال البيت ديالو، الأرضية ديال الدوزيام. مثلا مول واحد آخر غادي يقول بأن السفلي الأرض، المستوى ديال سطح الأرض هو الحالة المرجعية. واش كاين شي واحد فينا خاطئ؟ لا، فقط فاش بغاو نحسبو كل واحد كياخد الحالة المرجعية اللي اختارها. إذا اللي تعقل عليه هو أنه فاش نقول لك مثلا نعتبر سطح الأرض حالة المرجعية لطاقة الوضع التقليدية، ديك الساعة كتعرف بأنه أو بي بي في سطح الأرض كتساوي صفر. إلا قلت مثلا نعتبر سطح العمارة مرجعا لطاقة الوضع التقليدية، لأن هنا أنت فاش تكون خدام غتاخد أو بي بي كتساوي صفر فين؟ في السطح ديال العمارة. إذا ما كاينش شي شروط باش كنختارو الحالة المرجعية، يتم اختيارها اعتباطيا. إذا قلت هي الحالة التي يتم اعتبار طاقة الوضع عند أو بي بي عندها منعدمة، ويتم اختيارها اعتباطيا. المهم إلا عطاو حددوها لك انت ديك الساعات كتعتبر بان في ذاك المكان او بي بي كتساوي صفر. فاش كتفيدني هاد او بي بي؟ كتفيدني في تحديد ثابته سي. اذا مثلا نعتبر الموضع ديال الافصول ولا ديال الانسوب زد زيرو اصلا ولا مرجعا
نعتبر الموضع ديال الأنسوب زائد زيرو حالة مرجعية، حالة مرجعية لطاقة الوضع التقاليدي. هذا اش كيعني؟ كيعني بأن البلاصة اللي الأنسوب ديالها زد كتساوي صفر وطاقة الوضع التقاليدي فيها كتساوي صفر. إذا هذا كيعني بأن أو بي بي فاش كيكون زد كتساوي زد زيرو كتساوي لنا صفر جول. إذا داكشي اللي جبناه لهنا نجيبوها لهنا العوض. إذا عند زد كتساوي زد زيرو لدينا أو بي بي كتساوي صفر. هذا معنى ديال الحالة المرجعية. إذا الحالة المرجعية فاش هنا اللي اختاروا هي الأنسوب ديالها زد كتساوي صفر، زد صفر. نعوضو الآن في هذا التعبير هذا. إذا نعوض أو بي بي تساوي صفر إذا كان زد كتساوي زد زيرو. إذا غتجينا صفر كتساوي لنا أم في جي في زد زيرو. إذا فاش كتكون زد كتساوي لنا زد زيرو أو بي بي كتساوي صفر. عوضتهم هنا بجوج زائد سي. إذا هنا نقدرو نخرجو التعبير ديال سي. إذا سي كيساوي لنا ندوز هادشي لهنا يجي ناقص أم في جي زد زيرو. إذا تعبير أو بي بي يصبح الآن هاد السي نعوضوها بالقيمة ديالها. إذا غتساوي لنا أو بي بي تساوي لنا أم في جي في زد زائد سي. إذا سي هي هادي زائد مع ناقص غتولي ناقص أم في جي زد زيرو. نعملو أم جي. إذا غتجينا هي أم في جي زد موان زد زيرو. هذه التعبير ديال طاقة الوضع التقالية بصفة عامة، وهذه هي العلاقة اللي غنبقاو نستعملوها بكثرة. هذيك العلاقة اللي غنحددوها من دابا الفوق. إذا من دابا الفوق فاش يطلبوك تعبير طاقة الوضع التقالية خصك دير تحديد أو بي بي. يجب أولا معرفة الكتلة أم، هذه كتعطي المعطيات، شدة الثقالة جي، هادو من المعطيات. تحديد إذا زد، تحديد زد شنو هو؟ مركز ولا أنسوب مركز ثقل الجسم. أنسوب مركز ثقل الجسم. وتحديد زد زيرو. قرا المعطيات ديالك مزيان، هادشي من المعطيات، هادشي كله غتلقاه في المعطيات. إذا تحديد زد زيرو أنسوب الحالة المرجعية. هادو كتفكر فيهم، شحال هي الكتلة، شحال شدة الثقالة، شحال الأنسوب ديال مركز الثقل فين كاين الجسم، وشحال الأنسوب ديال الحالة المرجعية. كتحددهم وكتطبق في العلاقة، ثم نطبق العلاقة أو بي بي ثم أم في جي زد موان زد زيرو. هنا ملحوظة، إذا كان الجسم فوق الحالة المرجعية، إذا الزد ديال الجسم غتكون أكبر من زد زيرو. زد أكبر من زد صفر. إذا أو بي بي في هذه الحالة هذه الكتلة موجبة، شدة الثقل موجبة، والزد أكبر من زد زيرو، يعني هذا المقدار يكون موجب. إذا أو بي بي في هذه الحالة هذه كتكون موجب. إذا كان الجسم فوق الحالة المرجعية طاقة الوضع التقاليدي كتكون موجب. الآن إذا كان الجسم تحت الحالة المرجعية، هنا الزد ديالو غيكون صغر من زد زيرو. الزد مادام أنه كاين تحتها يعني الزد ديالو غيكون صغر من الزد ديال الحالة المرجعية. في هذه الحالة هذه الزد ناقص زد زيرو غتكون سالبة، وبالتالي طاقة الوضع التقاليدي غتكون سالبة. ثانيا كبيرة نشوفو تغير طاقة الوضع التقالية، وبالضبط غنحددو العلاقة بين، غادي نشوفو العلاقة بين دلتا أو بي بي والشغل ديال الوزن بي. هذا خلينا نشوفو مثال ديال السقوط الحر. نعتبر السقوط الحر لجسم صلب. السقوط الحر بكل بساطة هي حركة فاش كيكون الجسم خاضع لوزن بي فقط، ما كيهمش واش هابط من فوق لتحت ولا من تحت لفوق. إذا ما كيهمنيش المنحى د الحركة،
ماشيش من الفهم اللغوي ديال السقوط يعني من الفوق لتحت. لا، السقوط الحر عندنا في الفيزياء هي الحركه اللي كيكون الجسم خاضع فقط لقوه وحده اللي هي الوزن بي ديالو. لا ما خاضع لا الآن لا ما مرتبط لا بخيط لا مغناطيس لا حتى شي حاجه، فقط كيكون خاضع للوزن بي فقط. اذا كان خاضع للوزن ديالو شي جسم كيتحرك وهو خاضع للبي، هذا كنعتبروه سقوط حر. اذا نعتبر السقوط الحر جسم صلب، اذا هنا حركه يخضع خلالها جسم لوزنه فقط. إذا هنا صدر التلف، هذا الموضع أ وهذا الموضع ب. إذا هنا باش نصوبو دلتا أو بي بي كيخصنا يكون عندنا محور أو زد. إذا نختارو واحد المحور أو زد. إذا هاد الموضع أ مركز الثقل هنا، إذا هذه هي زد أ وهذه هي زد بي. إذا هنا مكيهمنيش المسار، قلت فقط يكون خاضع الجسم خاضع للبي فقط، مكيهمنيش المسار ديال الحركة. إذا هذا بي وهذا هو الوزن بي. إذا هنا غنحاولو نحسبو دلتا أو بي بي، لنحدد قيمة دلتا أو بي بي ما بين أ و ب. شرحت لكم المرة اللي فاتت التغير، هاد دلتا اش كتعني؟ هادي كتعني التغير، والتغير كناخدو المقدار النهائي الاخري ناقص الاول. إذا دلتا أو بي بي ما بين أ و ب غتكون هي أو بي بي، كتغير هاد المقدار أو بي بي في الموضع الاخري اللي هو بي ناقص أو بي بي في الموضع أ. ولدينا إذا شفنا بأن أو بي بي في الموضع أ غتساوي لنا أم في جي في زد أ ناقص زد صفر، و أو بي بي في الموضع ب غتساوي لنا أم في جي في زد ناقص زد صفر. هذه العلاقة، بما أنه يخدم في الموضع بي زد غيكون ديال الموضع بي. إذا دلتا أو بي بي ما بين أ و ب اش غيساوي لنا أم في جي في زد بي ناقص زد زيرو ناقص أم في جي ناقص هذه أم في جي زد أ ناقص زد زد. إذا الآن نشر، إذا هي أم في جي زد بي ناقص أم في جي زد زيرو نشرت هذه ناقص أم في جي زد أ ناقص مع ناقص تساوي زائد زائد أم في جي زد زيرو. إذا هذه مع هذه غتمشي، غتبقى عندي هنا نعمل عاود بها. إذا هي أم في جي زد بي ناقص زد أ. إذا هاد زد بي ناقص زد أ شنو هو؟ وناقص اش، إذا غيكون سالب. إذا غادي نردها هي ناقص أم في جي نقلب هاد زد أ ناقص زد بي، لأن ضربت هنا في الناقص. إذا كتساوي لنا نمسح هنا إذا كتساوي لنا ناقص أم في جي في زد أ ناقص زد بي. إذا زد أ ناقص زد بي راه هي الارتفاع اش هنا صافي. إذا هي اش، إذا دلتا أو بي بي ما بين أ و بي غتساوي لنا ناقص أم في جي في اش. إذا توصلنا لهادي غادي نشوفو الشغل ديال الوزن هنا، تعبير الشغل ديال بي ما بين أ و بي. لقنا الشغل ديال الوزن بي بسيط، أمر بسيط. نشوفو أولا واش الجسم في السقوط في الصعود ولا في النزول. إذا الجسم هنا في حالة النزول الشغل ديالو غيكون موجب، إذا هو أم في جي في اش. إذا الجسم في حالة نزول إذا الشغل ديال الوزن غيكون هو أم في جي في اش. إذا هاد أم في جي في اش كتساوي لنا الشغل. إلا ناخدو هاد العلاقة هادي، إذا ندير هادي نسمي هادي العلاقة واحد وهادي العلاقة اثنان. إذا من العلاقتين واحد و اثنان نجد أن دلتا أو بي بي ما بين الموضع الأول والثاني كتساوي لنا ناقص ها هي، وهاد أم في جي في اش راه هي الشغل بي. إذا كتساوي ناقص الشغل ديال الوزن بي ما بين الموضع أ و بي.
هذه هي العلاقة اللي كنا كنبحثوا عليها، وعلاقة مهمة في الدرس. إذا إلا كنا شفنا في الدرس السابق بأن دلتا أس سي يعني التغير ديال الطاقة الحركية كيساوي لنا المجموع ديال الأشغال القوى كلهم، فإن في هذا الدرس هذا شفنا بأن التغير ديال طاقة الوضع الثقلية عنده فقط علاقة بالشغل الوزن، وأن التغير ديال طاقة الوضع الثقلية كيساوي ناقص الشغل ديال الوزن، ناقص الشغل ديال الوزن بي. التطبيق: احسب طاقة الوضع الثقلية لمتسلق جبال كتلته ام كتساوي 8 كيلوغرام، وهو على قمة جبل طوبقال الذي يبلغ ارتفاعه 4165 متر عن سطح البحر. في الحالة التالية: الحالة الأولى عندما نأخذ سطح البحر كحالة مرجعية. إذا شفنا حالة مرجعية نقولوا لي حالة مرجعية يعني تما كنعتبروا طاقة الوضع الثقلية أو بي بي كتساوي صفر. إذا الآن غنديرو واحد التبيانة ديالنا هنا بالجانب، ندير واحد التبيانة هنا. إذا عندي هنا هذه قمة الجبل، نتصور بأن هنا هذا هو سطح البحر. إذا هنا ناخذ واحد المحور هو الزد، وناخذ مثلا الأصل ديالو، الأصل ديالو ماشي مشكل فيما خديناه، غناخذ الأصل ديالو هنا نطابق هاد المرة مع سطح البحر. إذا هنا داك المتسلق واقف هنايا في قمة الجبل. إذا شنو كنقولو حنايا؟ ألف حساب أو بي، كنكتبو العلاقة اللي كنعرفو في الدرس اللي شفناها لدينا أو بي بي إنرجي بوتونسيال دو بوزونتور كتساوي لنا أم في الجي في الزد ناقص زد زد. الكتلة عندنا ها هي، وشدة الثقل عندنا، حتى شنو بقى نحدو الفرق زد ناقص زد زد. إذا هنا بما أنني خديت أصل المعلوم، شكون هي الحالة المرجعية؟ هي سطح البحر. إذا الزد دابا فاش جبت هاد المعلم، الزد ديال سطح البحر شحال جات؟ هي صفر. زد زيرو كتساوي لنا زيرو، هو الزد ديال قمة الجبل الزد نعتبرو بأنه هو هذا، قمة الجبل هي هذه. إذا الزد شحال هنا؟ شحال كيعادلو شحال المسافة بين سطح البحر وقمة الجبل؟ هي 4165. إذا هذه 4165 متر. إذا هنا هاد الزد هادي هي هذا الارتفاع هذا، لأن الأصل المعلوم جمع الطرق مع سطح الأرض. إذا الزد هي 4165 متر. إذا أو بي بي نسميها مثلا واحد غتساوي لنا أم هي 80 كيلوغرام في الجي هي 9.8 في 4165 ناقص صفر. هاد التطبيق العددي غتلقاو أو بي بي واحد كيساوي لنا القيمة 3.26 10 أس 6، 3.26 10 أس 6 جول. وتحققوا نتوما التطبيقات العددية. الآن باء، الآن عندما نأخذ مستوى أفقي يرتفع عن سطح البحر ب 1037 متر كحالة مرجعية، عندنا واحد المكان هنا بينه وبين سطح البحر 1037 متر. إذا هذا هو الحالة المرجعية الآن في باء. غنعاودو نفس البرهانة اللي شفتها قبيله، إذا كنديرو نفس الحالة، نفس البرهانة اللي عندنا. إذا كنكتبو العلاقة ديالنا باء حساب أو بي بي، ولكن هاد المرة باعتبار هاد السطح الأفقي بي هو الحالة المرجعية. إذا كنكتب العلاقة ديالي، عندي أم معروفة، جي عندي معروفة، زاد ديال البلاصة فين كاين المتسلق معروفة، زاد هي هادي ديما خدام في المعلم، واخا كتبدل هادي المعلم كيبقى محافظ كيعطي الإحداثيات، صافي هاد المعلم رسمتو كنبقى ملتزم به صافي. إذا الزاد ديال هادي هي المسافة من المركز الأصل حتى لهنا هي 4165 متر. الآن هاد الحالة المرجعية هذه هي الحالة المرجعية. خاصني نشوف شحال الزاد ديالها هنا، الزاد زيرو، الزاد ديالها هو اللي سميناه زاد زيرو. إذا شحال كيساوي الزاد ديال زيرو ديالها هو 1037. إذا عندي الزاد زيرو كتساوي لنا 1037 متر لأنها هاد الحالة المرجعية، والزاد البلاصة فين كاين
الجسم اللي كندرس عندنا هي 4165 متر. إذا غنديرو مباشرة التطبيق هادي ونسمي هادي أو بي بي جوج مثلا. أو بي بي جوج كتساوي لنا 80 9.8 في 4165 ناقص 1037. إذا كتساوي لنا التطبيق العددي غتلقاو القيمة 2.45 10 أس 6 جول. السؤال جيم الآن نفس السؤال هو حساب طاقة الوضع الثقالية، ولكن الآن عندما نعتبر السطح الأفقي اللي كيرتفع على سطح البحر 2804 متر كحالة مرجعية. إذا الآن نحيدو هذا ماشي هو الحالة المرجعية. الآن سطح أفقي هنا، هذا هو الحالة المرجعية. وشحال كيرتفع على سطح البحر؟ كيرتفع على سطح البحر بمسافة 2804 متر. إذا أنا الآن كنكتب دائما حساب جيم حساب أو بي بي 3 باعتبار السطح الأفقي ذي الارتفاع زاد كيساوي لنا 2804 متر كحالة الارتفاع 2804 متر عن سطح البحر كحالة مرجعية. إذا كنكتب العلاقة ديالي نعلم أن أو بي بي 3 كتساوي لنا ام في جي في زد ناقص زد زيرو. إذا الزاد ديال الحالة اللي كاين السطح، إذا الزاد ما تغيراتش هي 4165 متر. زد زيرو الحالة المرجعية هي هادي. إذا كنجي هنا للمعلوم وكنشوف شحال المسافة بينها وبين الأصل، إذا هاد زاد هي زد زيرو شحال كتساوي 2804 متر. إذا الآن نعوضو هنايا أو بي بي 3 غتساوي لنا 80 9.8 في 4165 ناقص 2804. تنطبق العددية غتلقاو بأن أو بي بي 3 كتساوي لنا قيمة ديال 1.07 1.067 10 أس 6 جول. 10 أس 6 جول. هكا حسبنا طاقة الوضع الثقلية في مجموعة المواضيع وغيرنا الحالة المرجعية.